شي دليل ولا شي حاجة. وكنوجه نداء لكل المسؤولين باش يعاودوا اعاده النظر في هادشي، لحقاش vraiment ظلم كبير بزاف. وان شاء الله يا ربي يا ربي باش نتمنى انه يديروا اعاده نظر ويعطيونا حقنا، لحقاش ما يمكنش كنا بصح يعني درنا هادشي، ما يمكنش غادي نوضوا ونديروا كاع هاد الضجة. بالنسبة للضجه ماشي حنا اللي بغيناها تكون، الناس هما من شافوا الحالة هما اللي ناضوا، ماشي حنا اللي بغينا. حنا ماشي حنا مشينا عند الناس وقلنا لهم نوضوا، بوحدهم ناضوا لحقاش عرفوا qu'il s'agit على الظلم. ونتمنى Sa Majesté le Roi محمد VI نصره الله يدير شي حاجة الى هكا، لحقاش الثقة تاعنا كبيرة بزاف فيه. شكرا. شكرا. كيف تقنع الناس بانه يعني الفعل كان ظلم؟ اولا ما درنا انا وياها تمام، كنديرو كلشي ensemble، يعني راه c'est normal نديرو شي حاجة بحال بحال، c'est normal. وحتى واحد الحاجة اخرى j'insiste عليها، ما درناش كلشي بحال بحال، درنا المناقشة question تاع حفاظه هي درناها بحال بحال، كانوا جوج تاع المراقبين، كان بيناتنا واحد يعني، وهادشي اللي يقدر يقول بلا ما كدرنا. و question تاع les couleurs درناهم بحال بحال، انا ما كانش فيهاش بلا c'est un signe يدل بلا غشينا، بالعكس كون كنت بصح غشيت ما نقول ب les mêmes couleurs، ماشي يكون يعني هكا stupide لهاد الدرجة نقول حتى les couleurs بحال بحال الا كنت نقلت. وحنا تبعنا نفس المنهجية، بحال ولينا نسطر تبعنا نفس المنهجية، وهادشي اللي يقول بلا ما تناقضناش. ما عندك ما تضيفي؟ وتا زعما جبنا مزيان، ماشي غير هاد العام، كاع les années précédentes، ما يمكنش حتى هاد العام و نديروا المستقبل ديالنا في خاطر وتمشي وحده عواله على الاخرى ولا. كان من الممكن انها هي تطيح في classe وانا في classe اخرى، كي غادي ندير نمشي بهاد l'idée باش انني نقل عليها ولا تنقل عليا؟ الا طحنا وهي في classe وانا في classe، كي غادي ندير نقل؟ لما ندير نغامر بالمستقبل نتاعي؟ لا، هذا المصحيح ماشي هدمنا غير هذا العام، ولكن هدمنا طول السنوات اللي قرينا كاملين.